وبالناقص من كم روب شو راح يصير يعني اذا نقصوا؟ طالعيها بروب واحد والباقي شقف قماش. لا ايوه ما بيصير قدام المعازيم، شو بدهم يحكوا علينا الناس؟ دلال بنت سعاد وخالة عقيد الحارة والتاني صاحب الحمام تطلع بروب واحد وشقف قماش. واذا كان خالة عقيد الحارة والتاني صاحب الحمام بالله شو هن اخذين بنتهم ولا اخذين من عندهم؟ سعاد فتحي عينك منيح الله يرضى عليكي. جماعة اخذين بنتي انا، طالبين بنتي انا، بنت ابو عصام الحكيم. اذا تقصر بحق الناس بتلومني الي، مو بيقولوا اخواتك؟ اخوانها ما لهم دعوة، لا بالكبيرة ولا بالصغيرة. ها بتطالعي لها روب واحد والبقية شقف قماش وخلصنا. وهن ليش هالعجلة يعني؟ أشهد أن لا إله إلا الله. إيه والله ما حلوة العروس إلا بواعيها. بعدين شو بدهم يقولوا علينا بيت حماها؟ ما معنا أجرة خياطة ولا ما بدنا نحط لها مصاري فوق نقدها؟ ولك مين بده يحكي علينا؟ هن. ولك ما راح يحكوا شيء، ما راح يحكوا شيء. ولك نحن معروفين مين نحن. اسمعي كلمتي بقى يا سعاد، الشقف أحسن لها. خلينا بقى نستعجل بالعرس، الجماعة مستعجلين وأنا مستعجل أكثر منهم. هلا أنت ليش ما بدك تخيط للأواعي؟ والله عيب علينا قدام الناس. عيب علينا إذا قصرنا بالواجب. خلينا بقى نستر على البنت الله يرضى عليكي. بكره على الجواز رح تصح وتنفض، لك شو بدها تسوي بالأواعي؟ تشحدهم للجيران ولا تصفدهم بوشها هيك بالخزانة؟ وليش لا تشحدهم؟ خليهم هيك على عيون الناس وبتفرح فيهم. ولك شو بدها تسوي فيهم؟ تتفرج عليهم؟ عم اقول لك جماعة مستعجلين، ولك مستعجلين، ما عم تفهمي. هلا انت ليش عم تكسر كلمتي كل ما حكيت كلمة؟ لطفية جوزتها لعصام على كيفك، خليني جوز دلال على كيفي. ولك انت اللي عم تكسري كلامي سعاد، وانا كلمتي ما بتنكسر، بلا اواعي بلا بطيخ. يعني بنت ابو رشدي البغاجاتي احسن من بنتي؟ لا والله مو احسن منها. اشهد ان لا اله الا الله على الليلة. طلعي لبرا، طلعي لبرا. عم بتقلاني. ولك اتركيني لحالي. بدك شيء ثاني؟ سلام جميلة. نعم يا مو. ليش واقفة ورا الباب؟ كنت عم جيب الخبزات يا مو. وليش خايفة؟ أنا؟ اوعك تكوني عم تمدي راسك وتتفرجي على الرايح والجاي، راسك مكسر لك إياها. لا أيوة شو مدرسة، عيب يا مو عيب. اوعك، ما بدنا حدا يحكي علينا. روحي روحي ضبي الخبزات. حاضر.